مو فلاح محمد، عمرك درتي اكسيدون؟ الله ينجينا والله ينجيكم. هذه هي الاولى. مي ايفيكتيفمون درت اكسيدون، وفا درت كسايد، عندي بالماريس قد هكا ديال الكسايد. مي كاين نعاود لكم واحد الاكسيدون اللي هي كانت باغمي لي زاكسيدون فريمون غراف اللي درت. هي واحد النهار كنا في ايموزير، مشينا ليموزير، كنا تما كنا باقي صغار. 2005 موا ديسمبر بحال هاد الشهر هذا. 2005 موا ديسمبر مشينا تما، بدنا فقنا مع الصباح. جوبونس درنا شويه تاع صداع، صدعنا الناس واحد شويه، كنا صغار. حاجه اللي ما غاديش نديروها دابا. فقنا مع الصباح، ما كانش عندنا ليسونس في الموطور. كان عندي انا ديك الساعه اكس تي، واحد اكس تي 600 بريباريها. هي كانت موديل قديم واحد شويه، مي بريباريها مزيان الصراحه، سوبر مود بيان ايفيدامون. مشينا ديمارينا، درنا ليسونس، كانت عندنا 20 درهم في الجيب، درنا ليسونس وبديت انا كنزلها بومو في النزلات كلهم، كنزلها بومو باش نقطز ليسونس باش نوصلوا لاكادير ديك الساعه. بغيف الحاجه اللي غادي بين قوسين وهي انه سميتو ديال الموطور، فريناج ديال الموطور ماشي بحال الفريناج ديال الطوموبيل. الفريناج تاع الطوموبيل خاصك ديماري الطوموبيل اللي عاد كتلقى البومبه تاع الفرين كتخدم. الفريناج تاع الموطور لا، الفريناج تاع الموطور انديبوندون بالنسبه للماكينه. كان الموطور دايره مارش ولا ما كانش دايره مارش، دونك غادي يشد الفران غادي يشد الفران. الوغ حنايا دوكو الحاجه الوحيده لو ريسك الوحيد اللي غادي يكون عندك في الموطور بحال هكا الا كتنزل كتفراني بزاف ما كتعاونش فران الموطور، هو يتشوفوا لك دياسك. مي في الوقيته فاش غادي تشوفوا لك دياسك خاصك دوز شحال انت غادي مفراني. بغيف ما عليناش. دوكو غادي كنزلو دوك النزلات، انا ما كنفرانيش حتى لواحد النزله اللي اضطريت فيها نفراني. في الوقيته فاش اضطريت فيها نفراني لقيت بلي انه الفران ما كاينش. اون فيت كانوا قطعوا ليا لي دوري تاع الفران، قطعوهم ليا. دوكو الفريناج ما كانش عندي كيفاش نفراني. كان واحد الفيراج في الراس تاع ديك النزله، دوكو كنقول الدري نقز، ما قدش الدري نقز. جبنا الفيراج الاولاني، لقينا فيراج ثاني، دوكو انا في سورتي دو بيست، دخلنا في الشجره. 17 فراكتور تاع لا ماشوار. مرحبا. انا دخلنا في الشجره. 17 فراكتور تاع لا ماشوار، و دوكو هوسبيتاليزاسيون كوما بيان ايفيدامون. 5 اوبيراسيون اللي درت. و لو بلو درول دون ليستوار سي كو نهار خرجت من السبيطار، من الكلينيك. خرجت مشيت للدار، جا الوالد تاعي الله يرحمه جا داني. وصلنا للدار، لقيت الدار مجموعين، لقيت عائله مجموعين كيتسناو هكا. سلمت على كلشي، ريحت معاهم جوبونس 2 مينوت اللي ريحت معاهم. واحد الوقيته كيقلبوا فينا هو شو كيسمعوا في الكراج الموطور دار مارش. خرجت بالموطور ساشون كو في ديك الوقيته كنت باقي في الليسي، وكلشي في الليسي كان كيقول المهدي راه مات، راه دارو اكسيدون، راه الله يرحمهم وهكا. واحد الوقيته كيبان لهم شبح دايز بالموطور. سيتي تري درول، مي ما نتمنى على حتى واحد لان اون اكسبيريونس خايبه بزاف. دونك حداو راسكم بزاف مع الموطور، راه ما ساهلينش. راه في الوقيته فاش كتقول في راسك راني معلم، هي ديك الوقيته فاش كتلاقاها. كيما العوامه، الموطور لا ميم شوز. البحر ما غاديش تخلي، ما غاديش تقول انت راك عوام، راك انت سميتو، لانه البحر كيدير غير العوامه اللي ما كيعوموش حتى هما، مي العوامه برينسيبال كيف ما الموطور. دونك الموطور خاصكم ديما تحداو راسكم، ما تفوتوش لي ليميت ديالكم الموطور، وديما قلبوا موطوركم قبل ما ديروه مارش. هذه هي النصيحه اللي غادي نعطيكم. بريف سي اون اكسبيريونس بين قوسين عاودتها لكم. الوغ امين دا دوبل زيرو. لي كونسومابل ديال لورنر كيف ما لي كونسومابل تاع اي موطور. لي فلتر تاع الزيت، فلتر تاع ليسونس الا زدتيه ليها، فلتر الفلتر ديال الزيت حتى هو، فلتر ديال لير، لي بلاكيت تاع الفران، ديسك ديال الفران، لي بنو. برينسيبالمون هادشي اللي كاين. ابخي سا ريستو لي ديسك تاع لومبرياج، ابخي سا ريست دي بياس اللي كيبقاو في الموطور ديما الا بقيتي محافظ عليه. مي هادو هما لي بياس برينسيبال اللي خصك تبدل ديما فان سيغتان كيلومتراج. ابخي بور لو ريست سي جوست ان تشيك، كتريفيزيون، كدير لهم اون ريفيزيون
دونك انسويت شحال ديال البيدجي باش تبدا كافيريسير بروجيكت مينيموم. باش نبدا الوغ بالنسبه لي بيدجي ديال لي موتو فاش كتبدا اون ترانسفورماسيون راه ماشي هي كتقاد الموتور، ماشي هي راك كتصاوب الموتور ولا هكا. بالنسبه للبيدجي ديال الموتور على حسب نتايا شنو بغيتي دير فيه. انا نعطيكم مثال ديال الشادو ديالي كنت هزيت ديك الساعه 15 درهم اللي درت بيدجي ديال الموتور ديالي. دونك باش غادي نترانسفورميها بغيت نردها بوبير. دونك بوبير خاصك بزاف تاع الحوايج تحيدهم، نوطامون القزيبه. دونك اللور ديال لا دوزيام بلاص خاصك تقطعها، دونك كوسان جديد، دونك بياس جداد حتى هما خاصك تركبهم، لي كارتير تاع الجناب. دونك انا درت بيدجي تاع 15 درهم، بديت بداك البيدجي بديت خدام. جو بونس او بو دو 3 موا تقريبا لقيت راسي البيدجي ديالي سالو، الموتور مازال حتى ما كمل النص ديالو. دونك شنو درت؟ رجعت مع كنقيد كلشي داكشي اللي كنخسر على الموتور، رجعت بديت كنحسب، لقيت راسي بلي افيكتيفمون داكشي كله اللي شريت راه شريتو ما درتش حاجه، ما خسرتش شي خساره من غير على الموتور. بغيف اشنو درت؟ بقيت واخا هكا بقيت خدام كنجمع عاوتاني كما القاعده حتى جمعت الفلوس، لقيت راسي خاسر عليه الدوبل. دونك 15000 درهم اخرى، دونك 3 مليون اللي خسرت على ديك الشادو من غير الثمن ديالها. ومن اكبر الخسارات اللي خسرت هي لي بنو. انا كيف ما شفتو غتشوفوا التصاور ديالها في لي بروفيل ديالي وفي لي فيديو، فيها دي بنو افلون بلون وايت وول. دوك البنوات ما لقيتهمش هنايا، ما كانش عندي لا بوسيبيتي نكومونديهم هنايا ديك الوقيته. اش درت؟ كومونديتهم في فرنسا ومشيت جبتهم من فرنسا، جبناهم بالطونوبيل. دونك فاش جبتهم بصراحه كنت ندخلهم تحت الباكاج، تحت ميغيهم في الكوفر مخبيين افون باش ما يشدهمش ليا الديوانه ولا شي حاجه. الحمد لله دازو بخير وعلى خير. وهذيك دوك البنوات كانوا تقاموا عليا ليبوك، كانوا تقاموا عليا ب 6000 درهم، دونك 600 اورو باش كانوا تقاموا عليا دوك البنوات، لان داك السيت فين كومونديتهم كان مغليهم بزاف وما كانوش ديسپونيبل في لي سيت الاخرين في ديك الوقيته فاش كنت انا في فرنسا. دونك فوالا. الوغ من هاد الهضره هادي شنو بغيت نقول هو انه البيدجي ديال الموديفيكاسيون ما تقدش تحكم عليه. انا عطيتك اون ايدي دابا بشحال اللي كيتقاموا عليا الموضوع، مي ما تقدش تحكم عليه باسكو الورنيت انا راه داخل في 1,200,000 دابا. الوغ كما كامله حتى 30% من الورنيت باقي خاصها شحال اللي باقي خاصها. دونك باش تعرف لانه البيدجي ديال الموتور سا ديبون دو لا موتو، سا ديبون دو تيب دو لا ترانسفورماسيون اللي بغيتي دير فيها، بزاف تاع الحوايج. مي خاصك واحد لاكاز ديال امبريفو، خاصك تعمرها بزاف، فريمون بزاف ديال الفلوس باش تكمل البروجي ديالك. وغادي يخصك بزاف ديال الوقت والصبر، لان الا ما كانش عندك الوقت والصبر ما عمرك غادي تطلع الموضوع. عبد الحق نينوكس سي بون كيسيون هذه اللي طرحات. قال لك واش اي موتور نقدر نردو كيفيريسير بلا صداع مع المخزن؟ الوغ بالنسبه لاي موتور خاصك بعدا تعرف الكاتيجوري تاع الموتور اللي كيرجعو كفيريسير. بالنسبه للموتور اللي كيرجعو كفيريسير سي برينسيبالمون لا رودستر بحال الهورنيت بحال سميتو. قليل الموتور اللي غادي تردو كفيريسير ويجيو زوينين من غير رودستر. انا هذا سي مون افي بيرسونيل. ابخي بالنسبه للصداع مع المخزن ما غادي يكون عندك حتى صداع مع المخزن دو مومون كو نتايا ما كتقيش الشاسي ديال الموتور. الشاسي ديال الموتور ما غاديش تموديفيه، ما غاديش تقيسو في كافيريسير، ما غاديش تحتاج تموديفي الشاسي ديال الموتور. دونك ما عندك حتى مشكل، ما غادي يكون عندك حتى مشكل مع المخزن فوقاش يكون عندك مشكل معاهم وهو نهار تجي تقيس الشاسي تقطعو ولا تسوديه ولا تزيد فيه شي بارتي ولا هكا. ديك الساعه ماشي من حقك تقيس الشاسي ديال الموتور، خليه كيف ما هو. لي موديفيكاسيون الاخرين غادي ديكلاريهم لاسيورونس ديالك. الا عندك لي فاكتور، عندك كلشي هادشي اللي بغينا نديرو قانونيا، عندك لي فاكتور باش موديفيتي الموتور تاعك، لي بيس ديالك اللي شريتي، كاع داكشي اللي خسرتي عليه، غادي تمشي عند لاسيور تاعك. نورمالمون لاسيور تاعك اللي اوبليجي داسيوري حتى دوك لي بيس اللي شريتي نتايا جداد وركبتيهم في الموتور ديالك.
هادشي كنهضروا على القانون في برا. هنايا ما عرفتش كيفاش خدامين هاد الناس هادو، مي انا كنأسير الموتور تاعي عادي، اسيرونس عاديه، لانني مكنخرجوش بزاف، و في الوقيته فاش غادي نخرجو غادي نحطي راسي معاه بزاف، سورتو الا كان موديفي. فوالا. مي سي اون بون كيسيون صراحه. ادم ام صلوح قال لك شنو هو بالنسبه لك المينيموم ديال دونك شنو هو بالنسبه لك المينيموم ديال الطول اللي خاص باش تسوق الترايل؟ واش متر 74 مناسبه طاي موين؟ الوغ متر 78 طاي موين مزيانه بالنسبه للترايل. الترايل شفت انا ناس قل منك فاقصر منك كيسوقوا الترايل، دونك ما كاين حتى مشكل. بعض المرات كاين شي مطرق اللي انا براسي انا فيا متر 84 ما كنقدش نحط رجليا بجوج مقادين، دوكو واش كدير كتحط واحد رجل كتكل الموتور واحد شويه باش ما خاصوش يغلب عليك، وكتكل واحد شويه ما خاصوش يغلب عليك، مي كتعاون بواحد الرجل بحال البيكي. في الوقيته فاش غادي توقف ما غاديش تبقى واقف مده طويله بموتور متكي هكاك، مي مده ستوب مثلا واحد 30 سكوند ولا 60 سكوند ديال ستوب غتقد تصبر عليها، ما كاين حتى مشكل، لان الموتور ما كيكونش ثقيل عليك بزاف. الا شفت الموتور ثقيل عليك بزاف حاول كاع توقف على واحد رجل وتخلي الموتور واقف تو سامبلومون. مي لي ترايل ما كاين حتى مشكل، ديك لا طاي تاع 174 جو بونس ما غاديش توقع عليك فيها شي مشكل كبير مع موتور بحال هكا. دو باس امينو غادي تجي لمراكش؟ غادي نجي لمراكش ان شاء الله، ولا بد مراكش هي قريبه عنا، وان شاء الله انا في اي مدينه كنمشي ليها الحاجه داكشي كنقول لكم تبعوني في انستغرام، لان اي مدينه كنمشي ليها كنحط ستوري تاع ديك المدينه باش الناس اللي كيكونوا قراب ليا اللي كيكونوا في نفس المدينه يتلاقاو معاهم ونضحكوا وندوزو وقت زوين. لو بوت هو هذا، لو بوت الاولاني ديالي هو انني نضحك مع الناس، نضحك مع لا فامي ديالي، الناس اللي كنعرف، الناس اللي كيعرفوني حتى هما سورتو من انستغرام ولا من يوتيوب، نجيو نتلاقاو ونمشيو نضربو قهيوه ناكلو شي حاجه، اولا غير نجلسو 5 دقائق نهضرو. سي سا البرانسيبال عندي، داكشي علاش مدير هاد لاشين يوتيوب، وداكشي علاش مدير هادشي كله، لانه مدير بالنسبه لكم نتوما، ولي انا الحاجه اللي كتجمعنا اون باسيون هي لا موتو. دونك تبع انستغرام تو سامبلومون. الا بغيتي تعرف فين مدينه كاين انا، ولا جيت لمراكش ان شاء الله النهار نجي لمراكش غادي نحط دي ستوري، مي كنحطهم فريمون انستونطانيمون، كنحط دي ستوري تاع هاني فين كاين، اش كندير، والناس كونتاكتوني بار ميساج، نتلاقاو هنا ولا نتلاقاو هنا ولا نتلاقاو هنا، ونتلاقاو تو سامبلومون. مي مرحبا على راس العين. بون جو بونس كو جاوبت على ماكسيموم تاع لي كيسيون، كاينين دي كيسيون اللي تعاودوا بزاف، دوكو حاولت نلخصهم في واحد لا كيسيون باش نعطيكم الراي ديالي. نتمنى انه هذا الفيديو هذا يكون عجبكم، نتمنى انكم استمتعتوا دوزتوا وقت زوين معايا، جاوبت على الاسئله ديالكم. انا اش غادي نقول لكم لا فامي تهلاو ليا في راسكم، ميعادنا 2020 ان شاء الله، و ديسي لا بورتيفو بيان لا فامي. تشاس.